تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار. أنه يمكن رجع جميع علوم اللغة العربية إلى ستة فروع: فقه اللغة وعلم الأصوات وعلم الصرف وعلم النحو وعلم البلاغة وعلم العروض أو علم صناعة الشعر كما كان بعض السلف يسميه. وتحدثنا في كل مجلس عن فقه اللغة، ومجلس عن علم الأصوات، ومجلس عن علم الصرف، ومجلس عن علم النحو. وسنرى أن جميع هذه الحلقات الأربع اليوم بإذن الله تعالى، بالإضافة إلى فوائدها في ذاتها أنها تصب في علم البلاغة. لذلك لا يمكن أن يتقن علم البلاغة من لا يتقن هذه العلوم الأربعة. لذلك علوم البلاغة تأتي في مرحلة متأخرة بعد هذه المراحل الأربعة. وعلم النحو والصرف والأصوات وفقه اللغة يدرس بطريقة تفضي إلى علم البلاغة كما سنرى الآن إن شاء الله تعالى. لذلك هذه العلوم مترابطة مع بعضها، بالإضافة إلى أن علم البلاغة حين نتحدث عن بلاغة الشعر فإنه في حاجة إلى علم العروض الذي أخرناه لسبب أقوله في حينه إن شاء الله تعالى. أذكر سريعا لأن اليوم في حديثنا عن علم البلاغة لا بد أن نذكر بأشياء كثيرة كنا قد ذكرناها قبل ذلك في العلوم السابقة حتى يتضح تكون الصورة واضحة. علاقة علم البلاغة ومن أين يبدأ علم البلاغة. انتقلنا بعد ذلك، تحدثنا عن فقه اللغة وذكرنا أنه يمكن رجع جميع ما كتبه العلماء في فقه اللغة إلى 3 أقسام: تاريخ اللغة ومعاجم اللغة وخصائص اللغة. ذكرنا أن المفسر في حاجة إلى فقه اللغة، مفسر القرآن الكريم، وأن مستنبط الأحكام يحتاج إلى خصائص اللغة ومعاجم اللغة. ولكن الذي سنركز عليه اليوم هو ما حاجة البلاغي إلى هذا، كيف يستثمر البلاغي هذه أو متذوق القرآن الكريم أو متدبر القرآن الكريم، كيف يحتاج هذه الأمور معاجم اللغة وخصائص اللغة في تدبر كتاب الله تعالى. لذلك بإذن الله في حديثي بعد قليل سنعود أيضا إلى علم الأصوات. وقصة علم الأصوات مع القرآن الكريم قصة عجيبة، يجب أن ألا تغيب عن ذهن كل متدبر لكتاب الله تعالى. ثم تحدثنا بعد ذلك عن النحو والصرف، وقلنا إن المهارات الغائبة التي للأسف الشديد سبحان الله. اليوم أنا ألقيت محاضرة الصباح في المستوى الأول لطلاب إحدى الكليات في الجامعة، فوضعت لهم 4 آيات من سورة الزلزلة: إذا زلزلت الأرض زلزالها، وكانوا جالسين في 4 صفوف. فكتبت 4 آيات وقلت الآية الأولى للصف الأول، والآية الثانية للصف الثاني، والآية الثالثة للصف الثالث، والآية الرابعة للصف الرابع. فقط إذا زلزلت الأرض زلزالها للصف الأول، وأخرجت الأرض أثقالها للصف الثاني، قال الإنسان ما لها للصف الرابع، يومئذ تحدث أخبارها للصف الثالث، ثم الصف الرابع. قلت المطلوب أن تحصي كم في كل آية كلمات، وكتبت الإجابات أمام كل آية مرتبة بترتيب الطلاب. القاعة فيها 31 طالب واحد فقط الذي أجاب إجابة صحيحة، طالب واحد. إذن هذا نتيجة حتمية وقطعية أن ندرس الكلمة تتكون من اسم وفعل وحرف في 4 ابتدائي، ونقضي 3 سنوات في الابتدائي و3 في المتوسط و3 في الثانوي، ويأتي الطالب في الجامعة بهذه النسبة وما أتقن هذا. لذلك شيء طبيعي أنه يقول ما أعرف أعرب. طبعا لن يتقن الإعراب، يستحيل عليه أن يتقن الإعراب، قطعا يستحيل، لأن الإعراب ينتقل من هذه القاعدة التي يستطيع أن نسميها القاعدة العلوية، لأن الذي وضعها علي بن أبي طالب. هو علي بن أبي طالب كما ورد في الأخبار قال: تأملت كلام العرب فوجدته اسما وفعلا وحرفا، ثم استدعى أبو الأسود الدؤلي من كبار العلماء قال: أنحو هذا النحو، أكمل ما بدأناه في هذا.
لذلك قضية مهارة التفكيك ومهارة التصنيف هذه مسألة جوهرية وثابتة من خلال التجربة. يعني تحدثنا يوم أمس عن مهارة التفكيك، لن أطيل كثيرا يعني ذكر ما فعلناه يوم أمس. طبعا هذه المهارة التي وضعناها أمامكم، هذه الومضات يجب أن تكون ومضات ذهنية في ذهن الطالب، يستطيع أن يفكك أي نص سواء من القرآن الكريم أو من الحديث الشريف أو من أي كتاب أو من الشعر بهذا الشكل، حتى نبني عليه أساسات الإعراب. وقد رأينا يوم أمس يعني هذه الومضات يجب أن تكون ذهنية، يعني في لمح البصر يستطيع أن يتعرفها. قد يظن ظان أن الصرف الآن، التصريف الشكلي أو السطحي والتصريف البنيوي العميق لا علاقة له بالبلاغة. سيتبين بعد قليل أن البلاغي محتاج أيضا إلى التصريف كما نبين إن شاء الله تعالى. تحدثنا عن التصريف الشكلي وقلنا هو الجواب عن 7، يعني هو يأتي في الأفعال وفي الأسماء، والمراد به إجابة عن 7 أسئلة بالنسبة إلى الأسماء، والجواب عن 7 أسئلة بالنسبة إلى الأفعال. يعني من أتقنها، من أتقن جواب هذه الأسئلة فقد أتقن التصريف الشكلي لأي كلمة. عندنا بعد ذلك التصريف الشكلي للأفعال، أيضا الجواب عن 7 أسئلة لإتقان التصريف الشكلي. هذا له فائدة في ذاته، ولكن له فائدة متعدية حين نأتي للحديث عن بلاغة القرآن الكريم وتأمل ما فيه إن شاء الله تعالى. ثم تحدثنا بعد ذلك عن التصريف العميق، قد بينته لكم يوم أمس، وهذا يكشف لك يعني هندسة هذه اللغة وآلية تركيبها، تركيب كلماتها في الأسماء والأفعال، وقد بيناها أمس بما يغني يعني عن ذكره اليوم. أمس كنت كتبت لوحة النحو كتابة بخط يدي، وقلت لكم إن النحو عائد إلى هذه القاعدة الجميلة يعني التي للأسف الشديد يعني لم يتقنها طلابنا. وقلت لكم إن يجب أن نعطي الطالب الحروف دفعة واحدة، وأن نعلمه أن حروف المعاني هي إما حروف عاملة، ونعلمه أن عملها كذا وكذا، بحيث أنه إذا وجد الحرف يعطي عمله وإلى حرف غير عامل. أما أن يدرس بعض الحروف في المستوى الأول وبعضها في المستوى الثالث وبعضها في المستوى السابع ثم لا يستوعب، يعني دائما الانطلاق من الكليات إلى الفروع، هذا يجعل طالب العلم يسير على بينة. ثم تحدثنا عن الأسماء، يجب أن يعرف معرفة تامة، يعني هذه الطبقة الأولى من التصنيف هنا، يعرف أنها اسم وفعل وحرف. ثم ننتقل إلى مرحلة ثانية فنعلمه العامل وغير العامل والمبني والمعرب في الأسماء والأفعال بهذا الشكل الذي ترونه. وبهذا إن شاء الله تعالى حين يتقن هاتين المرحلتين ننتقل إلى تعليمه ما تحتها من جزئيات وفرعيات. لذلك النحو يدرس دفعة واحدة، ولكن مع التوسع، كل ما تقدمنا توسعنا وطبقنا على الآيات القرآنية وأي نص. بهذا الشكل يمكن إتقان النحو إتقانا تاما والخروج من هذه المأساة، يعني 9 سنوات في التعليم العام و4 في التعليم العالي، وتخرج الواحد من الجامعة ويقول والله إني كنت أكره النحو وكان يدرسنا واحد في النحو كذا، ولا زال مشكلة لأنه يقدم بطريقة خاطئة. صراحة ظلمنا النحو من أعذب، والصرف كذلك، بل والطامة الكبرى العروض، إلى درجة أساسا ما هي موجودة في التعليم العام، يدرسها فقط الطلاب في المعاهد العلمية. والشعر يعني من أخص خصائص العرب، ولا تدعه العرب حتى تدع الإبل الحني. في هذا اليوم إن شاء الله تعالى سأتحدث عن البلاغة. وحين أتحدث عن، طبعا هذه تكملة لما ذكرناه يوم أمس، أن الاسم ينقسم إلى مبني وإلى معرب. ثم تحدثنا عن أن المبني ينقسم إلى مبني بناء لازما ومبني بناء غير لازم. ثم تحدثنا عن المعرب وقلنا نقدمه على 3 كتل كلها كاملة مع بعضها، ما نشتت النحو ونقطعه بالشكل الذي نفعله الآن، ولكن نخبر الطالب أن المرفوعات لها توابع
وأن المنصوبات لها توابع وأن المجرورات لها توابع طبعا، والإعراب يعني 95% من الإعراب هو للأسماء، فبهذا الشكل تكون الأسماء قد انتظمت في صفحة واحدة أمام الطالب، طالب العلم يستطيع أن يتتبعها وأن يتقنها بهذا الشكل. يتعلم هذه الكتل الثلاث، المرفوعات والمنصوبات والمجرورات، ثم يعلم أن لكل منها تابع. بقي عندنا موضوع نحوي واحد فقط قد يتخيل أنه خارج عن هذه القسمة، وهو مسألة إعراب الجمل التي لها محل من الإعراب والجمل التي ليس لها محل من الإعراب. والحقيقة أنها غير خارجة عن هذه القسمة. لماذا؟ لأنها أساسا لا داعي لفصلها، يعني هي تفصل في درس مستقل أو في منهج مستقل. في المستوى الثامن يأتي منهج المستوى الثامن يقول لك الجمل التي لها محل من الإعراب لوحدها. هو الحقيقة أن حين ندرس المرفوعات ونذكر الخبر فيجب أن نقول والخبر إما مفرد وإما جملة. إذا درسنا جملة الخبر تحت ظل الخبر، ثم إذا درسنا خبر كان قلنا وخبر كان يأتي إما مفرد وإما جملة وإما شبه جملة. ثم إذا أتينا إلى خبر إن قلنا يأتي مفرد ويأتي جملة ويأتي شبه جملة. ثم إذا أتينا إلى الحال قلنا والحال يأتي مفرد ويأتي جملة ويأتي شبه جملة. ثم إذا أتينا إلى المضاف إليه قلنا والمضاف إليه يأتي مفرد ويأتي جملة. ثم إذا أتينا إلى الصفة قلنا والصفة تأتي مفرد وجملة وشبه جملة. إذن بهذا الشكل ونحن نمشي في هذه الطريق ندرس الجمل التي لها محل من الإعراب. لذلك هذه القسمة لا يخرج عنها بإذن الله تعالى أي كلمة مما ذكره علماؤنا في النحو إن شاء الله تعالى. في هذا اليوم إن شاء الله تعالى سنتحدث عن البلاغة، وأنا هدفي في هذا اليوم هو أن تفقهوا فلسفة البلاغة، لا أن نذكر تفصيلاتها، فالتفصيلات كثيرة جدا ويمكن أن تحصل من أي كتاب، ولكن نريد أن نفهم فلسفة هذا العلم الذي ظل معزولا ومحصورا بأشخاص، مع أن العربي بليغ ومتذوق بطبعه متذوق بطبعه. لذلك نجد كبار السن يتذوقون الشعر الذي كتب باللغة التي يفهمونها، يتذوقونه ويطربون له ويعجبون منه، مع أنها أمي يعني يمكن لا يقرأ ولا يكتب، ومع ذلك يتذوق، لأن هذه الذائقة موجودة. يعني العربي الله طبعا ليس هذا تعصبا للعرب، ولكن هكذا خلقهم الله، يعني لذلك الشهادات لهم ممن تعلم العربية من غير العرب مثل ابن جني ومثل أبي علي الفارسي كثيرة جدا. يعني أن نفس العربي بطبيعتها هي نفس مولعة بالكلام الجميل. لذلك كانت معجزة الرسول صلى الله عليه وسلم في هذا المنحى هو وضعهم أمام نص معجز لا يستطيعون محاكاته. لذلك ذكر ابن جني في كتابه الخصائص قال: وكنا إذا سألنا أبا علي الفارسي عن شيء من لغة الفارسية رأينا الغضب في وجهه. يعني كأنه ما يبغى طلابه يذكرونه أنه يعني فارسي وأنه يتقن الفارسية. قال هذا في الخصائص، يعني قال كنا إذا سألناه عن شيء من الفارسية رأينا الغضب في وجهه، مع أنه عالم بالفارسية، هو فارسي، لكن حين تعلم اللغة العربية ما كان يقدم عليها شيء. وابن جني أيضا كان من المنصفين، ما كان يقدم على لغة أخواله وقومه وكذا من الروم والفرس، ما يقدم على العربية أي لغة أبدا على الإطلاق. ويذكرون يعني يذكر من محاسن العرب الشيء العظيم. يعني لذلك من الظلم أن تظل البلاغة في منأى عن العامة، تكون محصورة في خاصة الخاصة فقط، ويدرس الطلاب بعض المناهج في البلاغة ويخرجوا ما فهم ما المراد بالبلاغة. من الأشياء التقليدية التي نراها أن البلاغة تقسم إلى علم معاني وعلم بيان وعلم بديع. هذا التقسيم يعني أفرغ البلاغة من روحها الجميلة العذبة. لذلك هذا اليوم إن شاء الله تعالى نريد أن نعيد صناعة أو فهم البلاغة كما ينبغي أن تكون. يعني كيف نقرأ كتب البلاغة؟ نقرأها في ظل أي فلسفة؟ هذا هو مرادي، لأني هنا أضع مدخل لا غير، ليس هدفي أن أشرح تفصيلات علم البلاغة. فأقول والله تعالى المستعان أن العلوم النحو والصرف المراد منها
هو الوصول إلى مستوى الصحة. هذه مهمة جدا، الوصول إلى مستوى الصحة في التركيب بناء على أصل ذلك التركيب. هذه قضية مهمة جدا. كيف؟ النص، أي نص قصر أو طال، هو عند النحاة قطعا يتكون من جمل، وهذه الجمل لا تخرج عن قسمين. فكر علماءنا منظم. قالوا هذا النص هو مكون من جمل. النص هو عبارة عن جمل، كما أن الجملة عبارة عن كلمات ذات معنى. النص جمل ذات معنى مترابطة، ترابط لفظي عن طريق حروف العطف، عن طريق أدوات الشرط، عن طريق كذا الأسماء الموصولة، أو يكفي فيها الترابط المعنوي. لذلك هذه الجمل العلماء في الأصل يقسمونها إلى جملة اسمية وإلى جملة فعلية. هذا هو مدخل البلاغة. إلى الآن ما وصلنا إلى البلاغة. هذا هو المدخل الذي يجب أن تفهم البلاغة في ظله. الجمل الإسمية يقسمونها إلى قسمين، يقولون جمل اسمية مجردة وجمل اسمية منسوخة. جمل اسمية مجردة وجمل اسمية منسوخة. وعندي هناك جمل فعلية. في كل جملة تنظيم عجيب. قالوا كل جملة لها أركان. الأركان هذه يسمونها العمد، كما أننا نسمي كبير الحي نقول عمدة الحي، يسمونها العمد. فيقولون إن الجملة الإسمية لها عمدتان، مبتدأ ويأتي بعده خبر. خلاص، هذا تركيب الجملة الإسمية، ما عندنا إلا هذا، مبتدأ وخبر. في الجملة الإسمية المجردة يأتي المبتدأ والخبر. في الجملة الإسمية المنسوخة يتقدم قبلها أداة من الأدوات الناسخة وتظل على هذا الترتيب، مبتدأ وخبر. جميل. الجملة الفعلية قالوا لها عمدتان، فعل ويأتي بعده فاعل. هذا هو أصل الترتيب، أساس تعرفون متى ننتقل من طور النحو إلى طور البلاغة. ممتاز. طيب، المتحدث ربما لا يكتفي بالمبتدأ والخبر، كأن أقول الآن محمد قائم، مبتدأ وخبر والمعنى تم، ولكني قد أحتاج إلى بيان المكان الذي يقوم فيه، فأقول محمد قائم في المسجد. قالوا جميع الزيادات على المبتدأ والخبر زد على كيفك. تبغى تزيد على الفعل والفاعل زد على كيفك، كأن تأتي بالمفعول به، ولكن كل هذه الزيادات سنسميها فضلة. أما هذه فإنها عمدة في الجملة. لماذا؟ لأنك لو استغنيت عن الفضلة لتم المعنى، فأقول محمد قائم تم المعنى، تستغني عن قولك في المسجد. فإذا ذكرت في المسجد فإن فيه مزيد فائدة إلا أنه يمكن الاستغناء عنها. فقالوا إذن سنقول هذه عمدة وهذه فضلة. ممتاز. ثم قالوا والأصل في الترتيب أن يكون بهذا الشكل، مبتدأ خبر ثم تأتي بما تريد من فواضل وفضلات الأقوال، فعل وفاعل ثم تأتي بذلك بعد ذلك بالفضلة. ممتاز. هذا يسمونه الأصول الكلامية. ممتاز. طيب، هل العربية جرت دائما على الأصول؟ لا. بنبدأ الآن من هذه المرحلة ندخل في البلاغة.
أن العرب في كلامهم كانوا يخالفون هذه الأصول النمطية، الأمور الأصلية اللي نقدر نسميها الأصول الأولية. يحدث عند ذلك تغيير كما سترون في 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 حديثنا عن القرآن الكريم بعد قليل إن شاء الله تعالى. إذن بعد أن نحقق هذه الأمور الأصلية سنجد مخالفات لهذه الأصول. العربي حين يخالف الأصول فإنه لا يخالفها إلا لتحقيق معنى. البلاغة تريد كشف هذا المعنى، سواء كان الأصل الذي خولف من الأصول النحوية أو من الأصول الصرفية. نضرب الآن بعض الأمثلة على أساس ما يكون الكلام يعني نظري أكثر من اللازم. إذا قلنا محمد قائم في المسجد، فالآن هذا المثال جاء حسب الترتيب الأصلي النمطي ولا لا؟ حسب الترتيب الأصلي النمطي. لذلك ما أحد يتحدث عن السر هنا لأنها أتى على الأصل، لكن أقول محمد في المسجد قائم. الآن العبارة من حيث الصحة اللغوية هي صحيحة، ولكن من حيث الترتيب الأصلي هي خالفت الترتيب الأصلي. يبدأ البلاغي هنا يسأل سؤال فيقول لماذا قدم الجار والمجرور؟ لماذا قدم الجار والمجرور؟ الأصل في الكلمات أن تكون معرفة، فأنا قلت محمد قائم في المسجد. إذا لاحظوا أن عندي مجموعة من الأصول. الأصل في الكلمات أن تكون معرفة. طيب ماذا لو قال أحدهم محمد قائم في مسجد؟ أنا أضرب لكم على مثال يسير ثم بعد ذلك ننظر في شعر العرب وفي القرآن الكريم. يأتي البلاغي فيسأل نفسه هذا السؤال، يقول لماذا نكر؟ لذلك الحديث في وجوه إعجاز القرآن الكريم هو سؤال عن مخالفات الأصول العربي، فيقول إن مع العسر يسر. يأتي السؤال لماذا عرف العسر ونكر يسرا؟ لماذا عرف العسر في الموضعين ونكر يسرا في الموضعين؟ ومن هنا يأتي حديث أهل البلاغة. إذا هذا الكلام يفسر لك كل الحديث في البلاغة في علم المعاني. هذا هو أصله. السؤال لماذا خالف الأصول؟ لماذا خالف العربي الأصول الكلامية النمطية؟ لأنه لا يخالفها هكذا خبط عشواء، وإنما يخالفها لتحقيق معاني. طيب ما الذي أذهل العرب؟ الذي أذهل العرب في القرآن الكريم هو أن القرآن الكريم لا يخرج عن هذه الأصول إلا لتحقيق معاني دقيقة جدا هم أعلم الناس بها ولا يستطيعون مجاراتها. يعني قد يحقق هذا في معظم كلامه لكن ليس في كل كلامه وبهذا المستوى من الدقة. لذلك البلاغة مبنية على ماذا؟ مبنية على النحو والصرف. لذلك روح البلاغة هو هذا العلم الذي يسمونه علم المعاني. علم المعاني هذا علم عجيب. لذلك يعني كما سترون الآن إن شاء الله تعالى علم المعاني كثيرة جدا لا تكاد تنتهي. هذه الفكرة اتضحت. طبعا أنا مثلت بأصلين: التقديم والتأخير والتعريف والتنكير، أيضا الذكر والحذف. لماذا ذكر في موطن وحذف في موطن؟ لماذا؟ يعني لماذا قال في موطن وكلا منها رغدا حيث شئتما، ثم يأتي في موضع الثاني وكلا منها حيث شئتم رغدا؟ فأتت رغدا مرة مؤخرة بعد المشيئة ومرة مقدمة، فيسألون لماذا قدم هنا ولماذا أخر هنا. هذا هو معنى سؤال علم المعاني. لماذا خالف النص القرآني أو كلام الشاعر العربي الفصيح هذه المعاني؟ وهذا داخل في تدبر القرآن الكريم. لاحظوا علم المعاني
علم المعاني علم المعاني يا إخوان، علم المعاني الذي يدخل في جانب البلاغة هو أن تتأمل النص العربي سواء كان من أشعار العرب أو من القرآن الكريم، ثم تسأل نفسك، يعني تسأل نفسك عن ما بنسميها العلة على أساس ما تكون مسألة أصولية، وإنما نسأل عن الحكمة. عن الحكمة، ما الحكمة في هذا؟ يختصر البلاغة كلها، ما الحكمة في؟ ثم نأتي إلى معاني اللغة، معاني اللغة، فنقول ما الحكمة؟ أن الله تعالى عبر في موضع بكذا وعبر في موضع بكذا. فهذه أسئلة عن الحكمة حول معاني اللغة. كما سألني سائل قبل يومين قال لماذا يعبر في القرآن مرة بالصوم ومرة بالصيام؟ إذن هذا سؤال عن علم معاني اللغة، لماذا يستخدم هذا مرة وهذا مرة؟ هذا يدخل في مجال تدبر القرآن الكريم، تدبر القرآن الكريم من هذا الجانب. إذن معاني اللغة التي سندرسها في فقه اللغة، في فقه اللغة مهمة جدا في استنباط الوجه البلاغي في البيت الشعري أو في الآية الكريمة. هذا هو معنى علم المعاني. عندنا علم المعاني الصرفية، فنقول علم معاني الصرف، علم معاني الصرف، فتسأل عن الحكمة، ما الحكمة؟ وتبدأ تأخذ كلمات القرآن من ناحية صرفية، من حيث المعاني الصرفية كلمة كلمة. يعني لماذا القرآن الكريم؟ يعني ما أحد يقول استعوذ، كلنا نقول استعاذ، فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، ونقول استعاذ، ونقول استفاد. طيب لماذا القرآن في كل المواضع أتى بها على سنة العرب في كلامها، ثم لما جاء الحديث عن فعل الشيطان قال استحوذ عليهم الشيطان، مع أن الأصل صرفيا أن يقول استحاذ كما يقول استعاذ واستعاد واستفاد وكذا. لماذا في هذا الموضع دون غيره قال استحوذ عليهم، استحوذ عليهم؟ لذلك هذا سؤال عن معاني الصرف. ما الحكمة من استخدام المعنى الصرفي الفلاني دون الفلاني؟ ثم لما قال الله تعالى اصبروا وصابروا، ناتي نسأل الآن نقول لماذا عطف المصابرة على الصبر؟ وما الفرق بينهما؟ ما الفرق بين صبر وبين صابر؟ ليس من ناحية اللغوية فكلها تعود إلى الصبر، ولكن من ناحية صرفية. ما الفرق بين الصبر والمصابرة؟ اصبروا وصابروا. حين يقول الله سبحانه وتعالى كونوا من المصلحين، ثم يذكر الصالحين في موطن آخر، فأنت توازن، تقول المواطن التي ذكر فيها الصلاح صالح في نفسه، وهناك مواطن ذكر فيها الإصلاح مصلح لغيره، ثم تقول لماذا ذكر الصلاح الذاتي في هذه المواطن وذكر الإصلاح المتعدي في المواطن الأخرى؟ هذا هو أصل البلاغة. يعني لا يجوز أن تختزل البلاغة في قواعد وتعريفات وحفظ وأمثلة، ورأيت أسدا يحمل مدفعا، يعني لا يجوز. هذا مثال نبني عليه، لكن حين توضح المقاصد لطالب العلم فإنه يوظف العلم الذي يقرأه في تحقيق تلك المقاصد، سواء في تأمل القرآن الكريم أو في كتابته هو حين يكتب، في كتابته هو حين يكتب. لذلك علم المعاني هو السؤال بالنسبة إلى القرآن الكريم حتى نتعلم لماذا استخدم الكلمة الفلانية ولم يقل الكلمة الفلانية، لماذا قال ينأون ولم يقل يبتعدون مع أن النأي هو البعد. هذا سؤال عن معاني اللغة. ثم نسأل عن معاني الصرف، يعني في الصيغ الصرفية لماذا استخدم هذا ولم يستخدم هذا. ثم يأتي الجزء الثالث وهو السؤال عن معاني ماذا؟ السؤال عن معاني النحو، وهي مسائل كبيرة جدا، لكن أريد أن
أبين لكم الآن أن هناك فرق بين معاني اللغة اللي هو المعنى المعجمي وبين المعنى الصرفي الذي تحدثنا، يعني حين تحدثنا عن الصرف ذكرنا أن الاسم سنوضح هل هو مذكر أو مؤنث، فنسأل هنا لماذا أنث في موضع كان الأصل فيه ماذا؟ التذكير. ولماذا ذكر في موضع كان الأصل فيه التأنيث؟ لماذا قال إن رحمة الله قريب، مع أن مقتضى الظاهر إن رحمة الله قريبة من المحسنين؟ إذن هل هذا سؤال عن معنى لغوي ولا عن معنى صرفي؟ هو سؤال عن معنى صرفي، لأن قلنا لماذا ذكر في موضع التأنيث، ثم حين يقول تلتقطه بعض السيارة، لماذا قال تلتقطه ولم يقل كان الظاهر اللي يقتضيه الظاهر أن يقول يلتقطه بعض السيارة، لأن بعض مذكر. لماذا قال تلتقطه بعض السيارة؟ لماذا قال قالت الأعراب ولم يقل قال الأعراب؟ طيب لماذا في بعض المواضع قال كذب قوم وفي بعض المواضع قال كذبت قوم؟ إذن كل هذه الأسئلة أسئلة عن معاني لغوية ولا أسئلة عن معاني صرفية؟ هي أسئلة عن معاني صرفية. ثم نأتي بعد ذلك، يعني في الصرف حين ذكرناه، ما احنا ذكرنا التذكير والتأنيث، هذه معاني صرفية. ذكرنا الإفراد والتثنية والجمع ولا لا؟ ذكرنا الإفراد والتثنية والجمع. تأتي تسأل لماذا عبر بالجمع في موضع المفرد، ولماذا عبر بالمفرد في موضع الجمع؟ ما الله سبحانه وتعالى يقول فقد صغت قلوبكما. هو كم الواحد؟ كل واحد منهم كم له قلب؟ قلب واحد. كم عندنا قلب الآن؟ اثنين، هذا واحد وهذا واحد. طيب لماذا قال الله تعالى فقد صغت قلوبكما؟ هذه الأسئلة لا علاقة لها بالنحو ولا علاقة لها بالصرف، وإنما لها علاقة بعلم معاني. علم المعاني. الآن الإفراد والتثنية والجمع معاني صرفية، معاني صرفية. لماذا أفرد؟ لماذا ثنى؟ لماذا جمع؟ كما أننا نقول لماذا ذكر ولماذا أنث. ثم نأتي بعد ذلك نقول لماذا عبر بجمع المذكر السالم في موضع وعبر بجمع التكسير في موضع؟ الجمع والإفراد والتثنية والجمع هذه من الأسئلة المشروعة في حكمة القرآن الكريم، ومهما تدبرنا القرآن الكريم لن نصل إلى كلمة الفصل فيه، لأن الذي يتأمل النظام الإسلامي يجد أن الله سبحانه وتعالى وهو أدرى بخلقه، يعني لذلك الذين يتفلسفون في الأمور التي أتى فيها الدين بشيء يريحون أنفسهم، يعني مثل الذين يتحدثون عن النظام الاقتصادي وكذا. الأنظمة الاقتصادية في العالم كلها فشلت، ما نجح إلا النظام الذي وضعه فاطر السماوات والأرض. 2.5% من الأغنياء تعود على الفقراء، ربا ما فيه. وللأسف الشديد أن حين نجا العالم الإسلامي من الأزمة الاقتصادية التي عصفت بجميع دول العالم ما أفلحنا حتى في استثمارها إعلاميا فقط، أن نثير سؤال يعني على مستوى جميع الدول: لماذا سلمت بنوكنا من الأزمة الاقتصادية؟ إذن فيه شيء. لكن هم اتعظوا، يعني قبل شهرين أصبحت السندات الإسلامية معتمدة في البنوك البريطانية، وقد أذاعت قناة الجزيرة هذا الخبر لأول مرة في تاريخها. لذلك من الأشياء العجيبة والمضطردة يعني في النظام الإسلامي أو في النظام الذي وضعه الله لنا أن عندنا في كل شيء رمز نلتف حوله. فعندنا الرسول صلى الله عليه وسلم رمز بشري نلتف حوله وهو أسوة حسنة، وعندنا القرآن الكريم رمز نلتف حوله، وعندنا البيت العتيق رمز نلتف حوله. وما يصلح في المسجد إذا نجي وكل واحد يروح يصلي خلفه، لازم يكون لنا إمام واحد. فلاحظوا أن هذه سنة مضطردة. ثم الأمة كلها لازم يكون لها إمام أو خليفة، وغلظ في قضية وجوب الاتباع والسمع والطاعة لولي الأمر في غير معصية الله. لذلك عندنا في علومنا عندنا القرآن الكريم هو رمز نأخذ منه ونحاول أن نفيد فيما ننتجه نحن من كتابه ومن علم. فنحن حين نتدبر المعاني، فإنك حين تكتب الخطبة أو رسالة الماجستير أو رسالة الدكتوراه أو البحث أو الرسالة أو المقالة تتأمل مثل هذه الأمور. اتضح الآن الفرق بين قولي السؤال عن معاني اللغة والسؤال عن معاني الصرف. أيضا عندنا سؤال عن معاني النحو. معاني النحو
فتسأل في العبارة القرآنية وفي العبارة الشعرية عن الأمور النحوية، مثل التعريف والتنكير، هذه مسألة نحوية، لأنهم يقولون الأصل في المبتدأ أن يكون معرفة والأصل في الخبر أن يكون نكرة، فنسأل لماذا عرف هنا ولماذا نكر هنا. عندنا التقديم والتأخير من المعاني النحوية، فنقول لماذا قدم هنا ولماذا أخر هنا. عندنا الإنشائية والخبرية، عندنا الحذف والذكر، الحذف والذكر، لأنها أحيانا تجد مواطن ذكرت فيها أشياء لا داعي لها. وما تلك بيمينك يا موسى، يعني لو واحد منكم قال ايش هذا اللي في يدك، الجواب الطبيعي اللي أي واحد بيجاوبه ايش بيقول؟ قلم. ايش اللي في يدك؟ قلم. وما تلك بيمينك يا موسى، ما قال عصا، قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. طيب ليش التطويل هذا؟ هنا نسأل لماذا جواب موسى، سواء كان هو الجواب يعني هذا الجواب الذي قاله موسى ونقله الله تعالى إلينا في القرآن الكريم، نسأل لماذا أطال موسى في الجواب. فالعلماء يتحدثون عن هذا الأسرار والحكم. هذا تنبيه مهم جدا. الذي يقال على آيات القرآن الكريم احذروا من القطع به، لأن الله سبحانه وتعالى هو الأدرى بحكمته من كل كلمة في كتابه، هذه واحدة. الأمر الثاني أنه لا يمكن الإحاطة بمرادات الله تعالى، وإنما نقول وقال فلان وغلب على ظن فلان أن الحكمة من ذلك هي كذا، ولا يجوز القطع بها. فتقول وإنما، بعضهم يستخدم الحصر، وإنما قال الله تعالى كذا لأجل كذا، لا، هذا ما يقبل إلا إذا كان في نص نبوي يعني نطمئن إلى هذا. ولكن والظاهر أنه إنما قال كذا. فيقولون والظاهر أن موسى عليه السلام، قالوا هذه الآية من أكبر الأدلة على ذكائه، لأنها فرصة نادرة وتاريخية أن يتكلم مع الله. هذه ما تتاح، ما أتيحت إلا له، ما أتيحت إلا له. قالوا فحاول أنه يطول الكلام مع الله قدر الإمكان، يعني تشرفا بهذا التطويل، تشرفا بهذا التطويل في حضرة كذا. لذلك ولله المثل الأعلى، من تمكن من أن يتحدث مع أحد من ملوك الدنيا، بل إنك تشوف الناس مسلمون عليه، هذا خلاص يمشي على طول. فلما يجي واحد ويوقف يكلمه كذا تقول والله هذا شكله شخص مهم، هذا. فكيف والحديث مع الله جل وعلا؟ فقالوا إنما أطال في الإجابة، يعني استثمارا وتلذذا وتشرفا بالحديث مع الله تعالى. لذلك ما قال له وما تلك بيمينك موسى، ما قال له عصا، لا، عصا هذه إجابة يقولها موسى لو سألها أي راعي من رعاة الأغنام لقال عصا. لكن حين يسأل الله سبحانه وتعالى فإنه يفصل ويطيل وكذا. حين يقال إن هذا هو الحكمة أو المقصد البلاغي أو السر البلاغي، فإنما نقول ويغلب على الظن وقد يكون، ولا نقطع بهذا. فأصبح علم المعاني هو الحديث عن المعاني اللغوية والمعاني الصرفية والمعاني النحوية، لماذا جاءت وكيف جاءت. مثلا في القرآن الكريم عليه في كل المواضع، ثم تأتي في موضع واحد عاهد عليه الله. إذن هذا الموضع يستحق السؤال، لماذا في هذا الموضع فقط ضم الضمير الهاء، مع أنها في كل القرآن ماذا؟ عليه. فيسأل يقال لماذا ضم الضمير في هذا الموضع دون غيره؟ هذا العلم عن السؤال عن الحكمة، لماذا قال كذا، سواء القرآن الكريم أو الشعر العربي لبلغاء العرب كما سنقرأ بعد قليل بعض النماذج. السؤال عن الحكمة من استخدام هذه المعاني اللغوية والمعاني الصرفية والمعاني النحوية، هذا هو الذي يسمى علم المعاني، هو الذي يسمى علم المعاني. طيب، العلماء سألوا أنفسهم سؤالا، قالوا لماذا كان القرآن معجزا؟ ما عندنا شك أنه نزل على أفصح العرب على الإطلاق، وأن المجموعة التي لذلك بعض الناس من قلة فقهه
يظن أنه إذا بين أن الناس اللي كانوا في عصر الجاهلية وبعث الرسول صلى الله عليه وسلم فيهم اتهمهم بكل تهمة قبيحة وكذا أنه يحسن وما أدري أنه يسيء. لا، هؤلاء الناس الذين بعث فيهم الرسول صلى الله عليه وسلم، سواء من وفقه الله لدخول الإسلام ومن قدر الله عليه ألا يدخل في الإسلام ولم يوفقه ولم يهده للدخول في دين الله، إذا أتينا لمسألة الفصاحة فإننا نجمع أنهم كانوا على قدر عال من الفصاحة ليس له مثيل على الإطلاق أبدا. طيب لماذا هؤلاء العرب الفصحاء عجزوا؟ هذا سؤال قديم. لماذا عجز العرب عن أن يجاروا هذا الكلام؟ طبعا كما تعلمون يحصل الخلاف في كل مسألة، فبعض العلماء أضلهم الله فقالوا إنما عجزوا لأن الله تعالى صرفهم عن مجاراته. صرفهم عن مجاراته. طيب أين الإعجاز؟ يعني أنا لو جيت ولله المثل الأعلى وقلت أتحدى واحد فيكم يضاربني ويصرعني، ثم إذا جيت هنا وجاب يضاربني قلت يا فلان وفلان امسكوه واربطوه، هل هذا تحدي؟ أصرفه أقول أتحداك تضاربني ثم جاي يضاربني قلت اربطوه بالعمود، هذا ما هو تحدي هذا. لذلك الذين قالوا بالصرفة هذا هو حقيقة ما قالوه، لأنهم قالوا بمذهب الصرفة، يقولون إن الله صرف العرب ولو لم يصرفهم لاستطاعوا محاكاة القرآن الكريم، وما وفقوا في هذا القول، وقد ذهب إلى هذا كثير من المعتزلة. فظل السؤال قائما عند أهل السنة والجماعة: لماذا عجز العرب عن مجاراة القرآن الكريم؟ والله سبحانه وتعالى في كل مرة يخفض سقف التحدي ولا لا؟ تحداهم يجيبون مثله، ثم تحداهم يجيبون سورة مثله، ثم 10 آيات مثله، ولا استطاع أحد أن يجاريه. فلماذا عجزوا؟ طبعا علماء أهل السنة والجماعة ما اقتنعوا بهذه العلة السخيفة وهي قضية الصرفة، فبدأوا في السؤال عن سر عجز العرب عن مجاراته. يعني صار هناك تراتب في آرائهم بلغ القمة عند عبد القاهر، لأن بعض الناس يختزل المسألة في عبد القاهر وينسى أن هناك جهود كبيرة لكثير من العلماء. جاء جهد عبد القادر في هذا الكتاب متمما لهذه الجهود الطويلة التي بدأت من عند الجاحظ. ودائما حين تتأمل مقاصد علمائنا في تأليفهم، هو يؤلف حتى يأتي واحد ويبني على تأليفه، ثم هذاك يبني على تأليفه، فنصل إلى مشروع ضخم. وقد كانوا يقولون هذا ويفعلونه ويمارسونه رحمهم الله. الواحد ما يعمل بمعزل، لذلك يقول وأنا أكتب هذا الكلام لعله يأتي بعدي من يفعل كذا وكذا. هذه كثيرة في كتب أهل العلم ولا لا؟ كثيرة. آخرها ما فعله الشيخ محمد عبد الخالق عظيمة، أطول الناس صحبة لكتاب سيبويه، بعد ما خلاص في آخر حياته مات رحمه الله، طلع بحث صغير سماه مع سيبويه، قال كتاب سيبويه تراني شرحته ووضحته كله، أشكل علي في 5 مسائل بكتبها وبكل صراحة أقول أنا لم أفهمها. شوفوا العلماء، قال أنا لم أفهمها وإنما أكتبها لعل الله ييسر بعدي من يشرحها ويوضحها للناس. وذكرها في بحثه، بحث اسمه مع سيبويه، وفصل هذه المسائل وبين وجه الإشكال فيها وأنه لم يستطع. من الطرائف هنا على مسألة التراكم، اللكزس قبل أن تخرج للأسواق سجلت الشركة 420 اختراع في تطويرها، يعني ما جاءت أول ما صنعوها قالوا يلا بيعوا، لا، عرضوها على الباحثين، فسجلوا 420 براءة اختراع لتطويرها. بعد هذا العمل التراكمي أخرجوها. لذلك العلماء تراتبت أقوالهم في بيان سر الإعجاز، لماذا عجز العرب عن مجاراة القرآن الكريم، فخرجوا بعلة واحدة فقالوا عجز العرب عن مجاراة القرآن الكريم بسبب نظمه. وهذا الكلام هو الصحيح والظاهر والله أعلم. كيف نظم القرآن الكريم؟ ما معنى نظم القرآن الكريم؟ نعم، هذا الحقيقة كلمة النظم نفسها قالها الجاحظ، والجرجاني بعد 250 سنة أكملها،
وبين الجرجاني والجاحظ مجموعة كبيرة من العلماء تكلموا في القضية نفسها، لكن عبد القاهر رحمه الله استثمر كلام العلماء الذين قبله وأخرجه في شكل نظرية، يعني في شكل نظرية يسمونها نظرية النظم. كيف عجز العرب بسبب النار؟ شوفوا الآن كالفرق بين الشاعر وغيره أو الكاتب وغيره. أذكر زمان في اختبار، وأنا دائما أشرح لطلابي نظرية النظم بهذه الطريقة، أذكر زمان الاختبارات في الثانوية من الوزارة كان فيه اختبار في التعبير، وكان يجيب لك مجموعة من الكلمات ويسردها لك فوق ويقول عبر عن الموضوع الفلاني مستعينا بالكلمات الآتية. الكلمات هذه منثورة ومفردة، لذلك قد نجرب الآن نضع 300 كلمة مفردة ونعطيها كل واحد منا ونقول يلا كون منها قطعة، لا قطعة، اكتب منها موضوع، تأملها كلها وبعدين رتبها لين نطلع منها موضوع. أو نجيب شاعرين ونقول انظموا لنا بهذه بيتين من الشعر، سيتفاوتان ولا لا؟ مع أن الكلمات هي الكلمات هي. هناك مثل آخر، لو جبت مجموعة من الخرز والجواهر وكذا ألوان مختلفة، مجموعتين نفس الألوان ونفس العدد، وجبت سلك هنا وسلك هنا وقلت يلا أنت يا فلانة انظميه وأنت يا فلانة انظميه بمعزل عن بعض، النظمين بتختلف ولا لا؟ بتختلف، كل واحد منهم له ذوق. هي والله تشوف أن واسطة العقد تكون زرقاء هنا، وهذيك لا تشوف أنها تكون حمراء، وأنه يكون فيه كذا. هذا هو المراد بنظرية النظم، أن الله سبحانه وتعالى أتى إلى الألفاظ التي يتحدثها العرب إلا أنه قدمها منظومة ومرتبة بطريقة معجزة ومنتظمة في كامل القرآن. لذلك لا يستطيعون فعل مثل هذا الشيء، وهو النظم بهذه الطريقة المعجزة، بحيث أنه لا يقدم ولا يؤخر ولا يعرف ولا ينكر ولا يحدث ولا يذكر ولا ينشئ ولا يخبر ولا يستخدم كلمة مكان كلمة ولا حرف مكان حرف، إلا وله من وراء ذلك مقصد ويحقق دلالة. هذا شيء معجز، هذا غاية الإتقان في النظم. فقالوا إنما عجز العرب عن مجاراة القرآن الكريم بسبب نظمه لا بسبب كلماته، فالكلمات هي ولكن السر في مسألة النظم. وكنت قد ضربت مثل قبل يومين في إجابة عن أحد الأسئلة. الآن ما في أحد منا يقول والله يا أخي قدر الله لي بمصيبة، ما تجي تقول قدر الله علي بمصيبة. ثم يأتي الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم ويقول قل لي يصيبنا إلا ما كتب الله لنا وليس علينا. حين تصل دقة القرآن الكريم إلى هذه المسألة فإنها معجزة لجميع الفصحاء دون استثناء. فيقولون إن الله سبحانه وتعالى أرسل في هذا الحرف رسالة إلى عباده المؤمنين إن حتى المصيبة تراهي لك، ما في شيء عليك، حتى المصيبة لك. فإذا كانت المصيبة لك فما بالك بالنعمة. فقالوا هذا مقصد. لذلك بعض العلماء كان يحمد الله سبحانه وتعالى، يقول الحمد لله الذي قال الذين هم عن صلاتهم ولم يقل الذين هم في صلاتهم. لاحظوا الدقة، لأنه لو قال الذين هم في صلاتهم من منا سلم من السهو في صلاته، لكن قال الذين هم عن صلاتهم ساهون. هذه الأسئلة الدقيقة هي الأسئلة التي تكشف لك دقة هذا النظم القرآني، ويستحيل أن تجد أي نص عربي بالدقة نفسها. حين يقول الله سبحانه وتعالى على لسان فرعون، وحين ينقل لنا قول فرعون للسحرة حين سجدوا وعادوا إلى الله لأصلبنكم، هل نقول صلبه في ولا صلبه على؟ نقول صلبه على. فيأتي السؤال هنا، لماذا قال لأصلبنكم في جذوع النخل؟ طبعا التفسيرات بعد ذلك يأتي العلماء يفسرونها، بعضهم يقول التضمين وبعضهم يقول الإنابة، يعني بعضهم قال أنه يريد أني لا أصلبنكم على هذا الجذع وتظل الجثة معلقة على هذا الجذع حتى تصبح كأنها فيه أو كأنها جزء منه. كل هذه نقبلها، ولكن نقبلها على أنها أقوال ليست يقينية، ليست قطعية، وإنما هي ظنية قد تفسر بها بلاغة القرآن الكريم وتقبل. لأن بعض الأقوال أساساً، بعض أقوال حتى العلماء العقل ما يقبله. مثل ماذا؟ مثل
أنهم يعني بعض العلماء رأيت يعني بعض العلماء يقول مثلا يتأمل لا إله إلا الله ويحاول أن يكتشف فيها سر أو نكتة، هذه ما دخلت عقلي. يعني هو يقول وإنما جاءت لا إله إلا الله من حروف غير منقوطة، لأنها كلها غير منقوطة، لا إله إلا الله محمد رسول الله. هو كلام طريف وعذب، لكن لا نقطع به، نقبله لكن ما نقطع به. قال وإنما جاءت الشهادة من حروف غير منقوطة للدلالة على أن صاحبها يجب أن يتجرد، لذلك جاءت الحروف كلها مجردة من النقاط. هذا كلام جميل وملمح ذكي، لكن ما نقطع به. لماذا لا نقطع به؟ لأن الحروف أساسا كلها كانت غير منقوطة، كانت كلها غير منقوطة. فنقبل مثل هذا الكلام ونعترف بذكاء صاحبه، وهو الإمام الزركشي على فكرة. يعني هو قال هذا الكلام، الإمام الزركشي، نعترف بذكائه وأنه لمح ملمحا جميلا، ولكن لا نستطيع أن نقطع به. فنقول إن هذا حقيقة قاطعة، أن أحرف الشهادة ليس فيها أي حرف منقوط، للدلالة على أن إيمانك بهذه الشهادة يجب أن لا يكون فيها ولا نقطة شك ولا نقطة تردد ولا نقطة كذا. يعني كلام جميل، لكن لا يمكن أن نقطع به ونعده يعني حقيقة علمية. هذا هو علم المعاني. علم المعاني حين يطرح بهذا الشكل ثم يدعم بالأمثلة والشواهد من كلام العرب كما أقول لكم الآن، يعني يصبح علم عذب يتعلم. لكن حين آتي إلى علم المعاني وأقول يلا بندرسكم أحوال المسند في علم المعاني، أحوال المسند إليه، بعدين نجي على أحوال المسند، حذف المسند، ذكر المسند، تعريف المسند، تنكير المسند، تقديم أخرجت البلاغة عن هذه الروح الجميلة التي في دواخلها. أيضا أذكر لكم هنا بعد أن بينت فلسفة علم المعاني وبينت السبب الذي لأجله عجز العرب دون أن نخوض في التفصيلات، بقي عندنا مسألة مهمة جدا، وهو منهج علماء أهل السنة والجماعة أنهم لا يبدأون بالقرآن الكريم في الحديث عن الأسرار والمعاني، وإنما يبدأون بكلام العرب وأشعارهم. يبدأون بكلام العرب وأشعارهم. لذلك تجد كتاب عبد القاهر دلائل الإعجاز، يعني دلائل إعجاز القرآن الكريم، وكل شواهد شعرية، لأنه إذا أثبت لك أن هذا معجب بالنسبة في كلام العرب، فما بالك به في كلام الله تعالى. فهم يجعلون الشعر مطية للوصول إلى معاني القرآن الكريم، ويجعلون الشعر مطية للوصول إلى بلاغة القرآن الكريم. وقد أحضرت كتاب عبد القاهر وأحضرت كتاب عبد القاهر العصر، يعني أعلم الناس ببلاغة القرآن الكريم في هذا العصر وهو شيخنا محمد أبو موسى، يدرس في جامعة أم القرى يعني حفظه الله. بس أعرض عليكم بعض هذه الأمور، يعني بضرب لكم أمثلة مما ذكره الشيخ إن شاء الله تعالى. وقبل أن أنتقل إلى الحديث عن علم البيان، أريد أن أقف وقفة لإتاحة المجال للأسئلة والاستفسارات حول قضايا علم المعاني الذي هو مخ البلاغة، هو مخ البلاغة. تفضل يا شيخ خالد. بعد أنا قلت أنت تتدبر ثم تفيد من ذلك في كتابتك أنت، لأنك أنت إذا عرفت مقاصد القرآن الكريم ومقاصد فصحاء العرب متى ينكرون ومتى يعرفون، وأن التنكير يعطي العموم، فحين تدعو لنفسك تقول اللهم وفقني توفيقا لا ينقطع. لاحظون التنكير هذا في توفيقا يعطي سعة، إنه توفيق ممتد، اللهم ارزقني رزقا واسعا. لكن يجي يقول اللهم ارزقني بسيارة، اللهم ارزقني بكذا، ويحجر واسعا. تلاحظون التنكير حين تتدبر القرآن الكريم أنت في أثناء كلامك، كتابة خطبتك، كتابة مؤلفك، كتابة رسالة الماجستير، كتابة رسالة كذا، تستطيع أن تحاكي العرب وتحاكي القرآن في هذا. فهو مقصد تدبر أولا، ثم تفيد منه في أفعالك أنت ثانيا. لذلك طول ملازمة الأساليب القرآنية الراقية هي ترقى بك. لذلك الذي يحبس نفسه مع نصوص ونماذج ليس فيها إبداع
تجد أنها تهبط به، لكن النص القرآني والنصوص العربية الفصيحة العالية ترتقي بك، ترتقي بذوقك، لأن سبحان الله العقل الباطن عنده قدرة على المحاكاة عجيبة. فأنت كلما تدبرت، لذلك أنا أنصح من يأتيني من الشباب وعنده موهبة في الشعر، أقول له خذ ديوان أبي تمام وروح اقرأه 6 شهور بعدين تعني، لكن لا أريد أن تقرأ هكذا تتأمل، يعني تقول لماذا فعل كذا ولماذا قال كذا ولماذا، وسبحان الله يفيدون منه فوائد عظيمة. يعني يذهب من عندي وهو شاعر عرضه ويرجع وهو شاعر فصيح بعد ديوان أبي تمام بإذن الله. يعني أبين لكم بعض الأمور وأقرأ عليكم بعض الأشياء والنماذج. هذا كتاب دلائل الإعجاز للشيخ عبد القاهر، وحققه تحقيقا عظيما الشيخ أبو فهر محمود محمد شاكر. يعني هو كله شواهد، كله من الشواهد الشعرية. لاحظوا معي أن حين نقرأ بعض الشواهد الشعرية يعني التي ذكرها، تجد أنها بالفعل يعني غريبة، وتكاد تكون يعني يعجز أمامها الكاتب العادي، فما بالك بذلك إذا كان في حق الله سبحانه وتعالى وفي القرآن الكريم. يعني يتكلم يقول والشيب ينهض في الشباب، هذا الفرزدق يقول والشيب ينهض، لاحظوا ينهض ما قال ينتشر، هذا هو معنى التدقيق في المعاني، هذا هو معنى علم المعاني، انك تسأل نفسك عن كل كلمة. قال والشيب ينهض في الشباب، إذن كأن الشيب هذا كان موجود بس انه كان جالس، لكن حين ظهر الشيب فكأنه بس وقف، وقف. قال والشيب ينهض في الشباب كأنه ليل يصيح بجانبيه نهار. شوف نحن نعجب لهذه الصورة، من الصعب أن يرد على ذهنك مثلها، والذي قالها بشر، فما بالك بالصور في كتاب الله تعالى. فهم يجعلون الشعر مطية. يقول الشيخ عبد القاهر ومما ندر منه ولطف مأخذه ودق نظر واضعه وجلى لك عن شأو قد تحسر دونه العتاق، الخيل المعتقة، وغاية يعيا من قبلها المذاك القرح، يعني الأذكياء أصحاب القريحة الحاضرة. الأبيات المشهورة في تشبيه شيئين بشيئين كبيت امرئ القيس كأن قلوب الطير رطبا ويابسا لدى وكره العناب والحشف البالي، وبيت الفرزدق والشيب ينهض في الشباب كأنه ليل يصيح بجانبيه نهار، وبيت بشار كأن مثار النقع فوق رؤوسنا وأسيافنا ليل تهاوى كواكبه، ومما أتى في هذا الباب مأتا أعجب مما مضى. يعني هذول كلهم ولا شيء. قول زياد الأعجم وإنا وما تلقي لنا إذ هجوتنا لك البحر مهما يرمى في البحر يغرقي. يقول هجاك أبدا ولا يأثر فينا مثل لو رميت حجرا في البحر. قال وإنما كان أعجب لأن عمله أدق وطريقه أغمض ووجه المشابكة فيه أغرب. ثم أخذ يستطرد في ذكر أمثلة شعرية كثيرة جدا إلى أن وصل الحديث عن واشتعل الرأس شيبة. واشتعل الرأس شيبة، فاتخذ هذه الأبيات مطية. ثم قال ومن دقيق ذلك وخفيه أنك ترى الناس إذا ذكروا قوله تعالى واشتعل الرأس شيبة لم يزيدوا فيه على ذكر الاستعارة ولم ينسبوا الشرف إلا إليها ولم يروا للمزية موجبا سواها. هكذا ترى الأمر في ظاهر كلامهم، وليس الأمر على ذلك، ولا هذا الشرف العظيم ولا هذه المزية الجليلة ولا هذه الروعة التي تدخل على النفوس عند هذا الكلام لمجرد الاستعارة، ولكن لأن سلك بالكلام طريق ما يسند الفعل فيه إلى الشيء وهو لما هو من سببه فيرفع به إلى آخره. وضرب أمثلة
وشواهد شعرية كثيرة. فالحقيقة يعني لا نستطيع أن نطيل في قراءة كلام عبد القاهر، لا سيما وأن قراءة مثل هذا الكتاب تحتاج إلى كثير من التعليق، لذلك أنا أقرأ وأكتب، لأن النص في ذاته يحتاج إلى تأمل، ولكني حاولت أن أضع المدخل الرئيس والفلسفة العامة لعلم المعاني أنه تأمل في هذه الألفاظ. هل يمكن أن نضيف على ما ذكره السابقون؟ نعم. لذلك الشيخ محمد أبو موسى وضع كتبه كثيرة، ولكن أنا أنصح بقراءة هذين الكتابين، خصائص التراكيب ودلالة التراكيب. وقد حاول أن يكشف عن وجوه من المعاني على أشعار العرب ويتوصل بها إلى القرآن الكريم. وأذكر لكم بعض الطرائف يعني مما ذكره حفظه الله، يعني أضرب لكم تأملات في الأبيات نفسها أو في غيرها، واستطاع أن يصل فيها إلى أشياء يعني جميلة جدا. يقول مثلا، طبعا الكلام طويل وكثير ولكني أضرب أمثلة. الشاعر يعني أحد الشعراء يعني يقول إنها، شوفوا بعض الشعراء الشعبيين الآن يسمي نفسه مخاوي الذيب. الحقيقة هذه ليست جديدة. فالشعراء العرب القدامى ومنهم الحطيئة الذي عاقبه عمر بن الخطاب، يعني عاش في عهد عمر، ادعى أنه رأى الذيب فذبح له. يقول ضيفت الذيب لأني شفته وهو جوعان، قال ذبحت للذيب. وادعى غيره أنه صاحب الذيب وقال له كذا، نكن مثل من يا ذيب يصطحبانه، يقول خلنا صحبه وكذا. فأحد الشعراء يدعي أنه قابل الذيب، وبعض الشعراء ادعى أنه قابل الغول. الغول اللي يسمونها عندنا في الحجاز السعلية أو السعلة. لذلك الشعراء الذين من الحجاز لما ذكروها في أشعارهم ذكروها السعلة، لكن امرئ القيس حين ذكرها قال يقتلني والمشرفي مضاجعي ومسنونة زرق كان يا بأغوالي، مع أنها حيوان متخيل لا وجود له. فأحد الشعراء يقول أنه عرض الأخوة على الذيب، فقال له الذيب فلست بآتيه ولا أستطيعه. يعتذر عن مصاحبة البشر الذيب، يقول إنه قال له فلست بآتيه ولا أستطيعه ولكن اسقني إن كان ماء كذا فضلي. يعني الذيب يقول أنا ما أبغى أخوتك، بس هب لي ماء وخلني أمشي. فالشيخ أبو موسى يتأمل هذا البيت لأن فيه مغزى. يقول الآن ما المخالفة في الأصل في هذا البيت؟ لو قلنا كل النظر البلاغي يقوم على البحث عن علل مخالفات الأصل أن يقول ولكن اسقني. هو لم يقل ولكن اسقني، قال ولكن اسقني، فحذف ماذا؟ حذف النون. هذا موضع تأمل للعربي. فيقول ولنقرأ قول النجاشي على لسان الذئب فلست بآتيه ولا أستطيعه. هذا كلام شيخي الدكتور محمد أبو موسى. ولكن اسقني إن كان ماء كذا فضلي. وقد زعم أنه أراد أن يصطحب الذئب في فلاة، وأن الذئب رفض هذه الصحبة وقال لست بآتيه ولا أستطيعه، ثم طلب منه ماء إن كان عنده فضل فقال ولكن اسقني. وقد أراد الشاعر بهذا الحذف أن يؤكد أنه يجوب فلاة مهلكة ضالة، فالذئب وهو ابن الصحراء والخبير بطرقها يجهل فيها موضع الماء. وجاء قوله ولكن اسقني على الحذف كما ترى، لأنه أراد ولكن اسقني، فحذف آخر الكلمة طلبا للخفة لمناسبة حال الذئب الظامئ. يعني صار يتكلم ويحذف بعض الحروف من شدة الظمأ ولسانه يابسة قال حتى يتناسب مع حال الذئب الظامئ المتهالك في هذه الصحراء الموحشة التي يجتازها الشاعر، كأن الذئب فيها قد تعثر لسانه ويبس فخطف الكلمة فأسقط منها حرفا. إذا كانت هذه التأملات في المواءمة بين الحال وبين ما ينطق من ألفاظ عند البشر، فكيف به في كلام الله تعالى؟ لبيد بن ربيعة الشاعر الصحابي رضي الله عنه يقول، قال بيت يقول درس المنى، درس يعني تهدم،
المنى بمتالع فأباني، متالع وأبان مناطق. قالوا وش يقصد رضي الله عنه بالمنى؟ قالوا المنازل. قالوا على كيفه المنازل يحطها المنى؟ وظل البيت هذا يقولون وهو بيت شاذ وهو بيت شاذ وهو بيت شاذ، لين جاء الشيخ أبو موسى قال الحين اللي يتكلم عنها لبيد رضي الله عنه منازل ولا بقايا منازل؟ بقايا، هو يتكلم عن آثار، يقول درس المنى بمتالع فأبانا. قال لذلك حذف نصف الكلمة مقابل النصف اللي يتهدم منها. قال فهذا ملمح لبيد، ملمح لبيد رضي الله عنه، ولا كان في وسعي وهو الفصيح شاعر مخضرم، كان في وسعي أن يأتي بالمنازل ويعدل في البيت. فيقول وانظر إلى قول لبيد درس المنى بمتالع فأبانا، أراد درس المنازل. والنحاة والبلاغيون يذكرون هذا البيت في الحذف الشاذ والضرورة، لأنه ظلم الكلمة بحذف أكثر من حرف. ويمكن أن نقول إن الحذف في كلمة المنازل التي يتحدث عن دروسها وتغيير القدم لمعالمها مناسب لأنها بقيت آثارا، وكأن الحذف فيه إشارة إلى المضمون الذي يريد بيانه، وهو أن المنازل بقايا لا يستدل عليها إلا بالقرائن والشواهد، فالحذف في اللفظ وثيق الصلة بالمعنى. أيضا في شاعر عربي، أختم بهذا المثال في الحديث عن تأمل المعاني في الشعر للوصول إلى هذه الدقة، أن تتأمل قول العربي كلمة كلمة، ثم إذا خالف تقول لماذا قال هذا؟ لماذا قال والشيب ينهض؟ الشيب ما يقدر ينهض، لماذا قال ينهض؟ تجد السر، السر في ذلك. لذلك شاعر عربي يقول يتحدث عن إنه خطب واحدة وإنه حاول إنه يعني خطبها إلى والدها، وكان العرب عندهم نظام إنه إذا يعني ذكرها في شعره قبل أن يتقدم إلى أهلها حرموه منها، ما عاد يتزوجها. يقولون أنت ذكرت بنتنا وشهرت بها والله ما تدخل عليك، لأنها لو زوجناك إياها لظن الناس يعني إنك كنت تذكرها لأنك معها على صلة. فكان العرب عندهم هذا التقليد الذي يذكر يعني ولو بنت عمه في شعره لا يزوجونه إياه، فذكرها فحرموه منها يعني فيتكلم بعد ذلك يصف نفسه ويلاحقهم من ديرة إلى ديرة ويبغى يعطونها البنت هذه. قال وإنني حيث ما يلوي الهوى بصري من حيث ما ذهبوا أدنوا فأنظوروا، ما قال فأنظروا، قال فأنظوروا. فالعلماء يقولون قوله فأنظوروا يدل على إطالة النظر والتتبع، انظوروا هكذا. يقولون إن هذه الزيادة في اللفظ جاءت مناسبة للزيادة في المعنى. يتحدثون بمثل ذلك، هذا الذي ذكرته الآن، ويبدو أنها يعني كلام كذا على أشعار، لكنهم الحقيقة يتحدثون به عن آيات الله. فيقولون إن أهل النار وقالوا يا مالي ليقضي علينا ربك، ما قالوا يا مالك، طبعا في قراءة، وقالوا يا مالي ليقضي علينا ربك. قالوا والسر في حذف الكاف هنا هو أن مقامهم ليس مقام من يخرج الحروف وهم في النار يعني في كذا، فقالوا هذا متناسب مع حالهم. طبعا اعترض بعض العلماء على هذا التفسير، لذلك نقول إن نقبله ولا نقطع به. فقال وما أغنى أهل النار عن الترخيم، يقول باقي بيفكرون بالترخيم وحذف أواخر الكلمات. هذا هو حديثنا عن علم المعاني. إذا كان في أسئلة ولا ننتقل ونعطي لمحة سريعة عن علم البيان والبديع إن شاء الله تعالى. تفضل شيخ حامد. طبعا ما في شك، صحيح. جزاك الله خير. شوف الشيخ حامد مارس الآن علم المعاني، مارس الآن علم المعاني ولمح ملمحا طريفا، إن هل النهوض متناسب مع الشيب؟ هل هو متناسب مع الشيب؟ النهوض للشباب، قال فقوله والشيب ينهض في الشباب كأنه جالس ووقف، قال هذا يعني قد يعاب، لكن هل أحد يستطيع أن يعيب قول الله تعالى واشتعل الرأس شيبا؟ ما فكرت فيه. بالفعل هو يوحي باشتعال النار وما تخلفها النار، إذا اشتعلت لا تخلف بعدها إلا الرماد والهباء الذي بقي. كما أن الشيب إذا طغى يرد الواحد معه إلى أرذل العمر، فكأنه
لشبابه وكذا. فهذا من ثمرات مثل هذا العلم، هو أن يتأمل ويوازن. لذلك العربي نفسه لماذا اعترف بالعجز أمام النص القرآني؟ لأنه يجد كلامه قد يعاب، لكن كلام الله سبحانه وتعالى يعني لو أنهم وجدوا فيه عيبا كانوا وفروه، وهم الفصحاء والله ما يوفرونه. لذلك لجأوا إلى مسائل أخرى، قالوا يا رجال هذا ساحر. ولاحظوا أنهم حين وصفوا الرسول صلى الله عليه وسلم فقد وصفوه بأوصاف ليست بذيئة، ليس لإهانته صلى الله عليه وسلم، ما قصدوا هذا. هم يبغون يقولون أنه يشبه الذين يأتون بالأمور الخارقة. لذلك الساحر يأتي بأمور خارقة لمن يشاهده ولا لا؟ فقالوا يا رجال هذا ساحر، ما أحد يقدر يجيب مثل هذا الكلام إلا ساحر، وهذا مجنون عنده جن. لذلك كلكم تتهمون الشعراء الآن تقولون عندكم جن، لا لأنكم يعني ما صدقتوا أن نجيب الشعر هذا من عند أنفسنا، فتقولون الشعر هذا لا معه جن ما يقدر يجيب هذا الكلام اللي هو معه جن. لذلك قالوا مجنون، يعني أن هناك جن تقول له مثل هذا الكلام. لذلك نحن ننسب الآن الأعمال الخارقة إلى الجن، يقول يا أخي والله ما تقول إلا جني للأشياء. لذلك هم فعلوا هذا، قالوا هو ساحر، هو عنده جن. لماذا؟ لأنهم وجدوا هذا الكلام فوق طاقاتهم بالفعل. فهذا الذي ذكرته في مكانه. تفضل. مثلا قول الفرزدق ينحق الشيء يعني تسلية لمن ظهر عليه الشيء وكذا. جاء الشيخ أيضا بعلة أخرى يريد أن يعتذر الفرزدق، وهكذا هو كلام الناس يعني يختلف عليه ولا يختلف حول. لذلك المتنبي إيش قال أنام ملء جفوني عن شواردها ويسهر الخلق جراها ويختصم. إيش يسهرون ويختصمون على إيش؟ على مثل هذا، على تفسير معاني. واحد يقول أراد كذا، يقول لا بس إنه ممكن نعيبه بكذا وممكن نقول فيه كذا وممكن. لكن في قول الله تعالى العرب شعروا أنه لا يمكن الاختلاف حوله، وهذا هو سر إعجازي يأتي في النظم. إنه اختار كلمة ينهض، يرى الشيخ حامد أن اختياره غير موفق، يعني كان بإمكانه يختار كلمة أخرى، هذا نظم. وأن ترى أنه يعني نوعا ما يمكن نجد فيها ملمح. لكن القرآن الكريم حين اختار اشتعل الرأس شيبة، هذا اختيار ليس بعده ما يفضله. تفضل يا أستاذ. نعم، وربما أيضا هذا ملمح، يعني يقصد أن الشيب قد استقوى على صاحبه ونهض عليه، يعني فيعدى بعلى أيضا من هذا المعنى قد يقبل. ولكن هل يمكن أن يدور مثل هذا الجدل والخلاف والتعدد الآراء في واشتعل الرأس شيبة؟ هذا هو الذي جعل العرب يشعرون بماذا؟ يشعرون بالعجز أمامه. لذلك اختلف يعني النابغة وهو حكم سوق عكاظ، وحسان بن ثابت حين قال لنا الجفنات الغر المعنى بالضحى قال له والله بيتك فيها العيب الفلاني والفلاني والفلاني. وذهب حسان وهم غاضب يقول لا أبدا أبياتي ما فيها عيب، أبياتي ما حمله يعني على ما قال إلا الحسد وكذا. لذلك كلام البشر يختلف حوله، لكن كلام الله تعالى تجدهم كلهم يقرون سواء آمن أو لم يؤمن، هو مقر بأن هذا الكلام معجز. في أسئلة أخرى في المعاني؟ تفضل أستاذ. ولا تكون، حذف النون هنا وإثباتها هنا. طبعا يتحدث العلماء في هذه المسألة يعني عن قضية الحذف والذكر، فيأتون فيها بعلل. هذه العلل نقبلها ظنية ولا نقبلها قطعية، لأنه من الناحية النحوية ولا تكن في ولا تكو في يجوز ذكر النون ويجوز حذفها، هذا من الناحية النحوية يجوز لتحقق شروط حذف لام الفعل كان. لكن يختلف المفسرون بعد ذلك في تفسير لماذا ذكر. إذا جاء الذكر والحذف هذه في قراءة وهذه في قراءة يأتون بعلتين ويقولون وأراد بالذكر أن يشير إلى كذا، وأراد بالحذف أن يكون أن يشير إلى كذا. فهم في مثل هذا الموضع يقولون إن ذكر النون وتتميم الكلمة فيهم يعني ملمح
أن الله تعالى أراد يعني أن ينبه السامع سواء الرسول صلى الله عليه وسلم أو من بعده إلى أن يأخذ جميع احتياطاته تامة حتى لا يكون في ضيق مما كذا وكذا. ويقولون وربما أراد بالحذف مقصد آخر وهو أن فيه رسالة وبشارة للرسول صلى الله عليه وسلم بأنه سيزول عنك الضيق ويذهب مثل ما ذهبت هذه، فيأتون بمثل هذه المعاني. لذلك ابن جني كان حكيما جدا حين قال المحتسب في تبيين وجوه القراءات، في تبيين وجوهها، فنسب التبيين إلى نفسه يقول يعني هذا تبييني للقراءات، والله أعلم هل يكون تبييني في محله أو ليس في محله، هو ينسب هذا إلى نفسه حتى إذا حصل خطأ فيقال وأخطأ ابن جني في قوله كذا وأخطأ. ويعني بعضهم كان يسمي يعني ما يذكر حول القراءات بالحجة، فيقول الحجة للقراء السبعة كما هي لابن زنجلة ولابي علي الفارسي وغيره. تفضل. هل له أثر على الفقه أو الحديث؟ الآن بينت أثره على التفسير. نعم. بالنسبة إلى الفقه فالذي يؤثر في الفقه هو التعامل مع الأصول وليس التعامل مع الفروع تأتي في التفسير، أما الفقه فإنه يتعامل مع المعاني الأصلية لأنه يترتب على ذلك بعض الأحكام الشرعية. فيها أسئلة أخرى ولا ننتقل سريعا إلى العلمين الآخرين حتى نبدأ في العروض إن شاء الله. بالنسبة إلى علم البيان طبعا أنا قلت لكم علم المعاني هو روح البلاغة، وأما بالنسبة إلى علم البيان فمن اسمه هم الحقيقة يعني يريدون يعني تعريف طالب العلم بطرائق العرب في كلامها، لأن عندك كلام حقيقي أن تؤدي المعنى بشكل حقيقي، فتقول فلانة طويلة العنق، وكانوا يستملحون هذا ويستأذبونها ويدونها مؤشرات الجمال، فأنت الآن أتيت بتعبير حقيقي فلان 1 زائد 1 يساوي 2. المراد بعلم البيان هو أن يعلمك الأساليب الرديفة التي تؤدي المعنى ولكن بطريقة أخرى. واضح فلسفة علم البيان أن عندنا تعبير حقيقي عن المعاني، ولكن عندنا تعبير آخر يؤدي المعنى نفسه ولكن بطريقة أكثر وقعا في نفس السامع وتخلي عقله يشتغل شوي. لذلك لو جيت تصف واحدة طويلة العنق كما وصفها الشاعر العربي قال بعيدة مهوى القرط، يقول الخرصان يهوي في هاوية طويلة، فيقول بعيدة مهوى القرط، يقول أن المسافة التي يهوي فيها القرط طويلة، إذن كأنه قال هي طويلة ماذا؟ العنق، لكنها أتى لذلك يعني معظمكم تبسم لأنه وجد في هذا المعنى شيء عذب، هذه فكرة، فقال بعيدة مهوى القرط رايح جاي ما في شيء يحدها لطول عنقها. وكانوا ما يقولون فلان والله فلان كثير الضيوف، إذا وصفوه قالوا كثير الرماد، يوم كانوا يطبخون على الحطب كل يوم يطلع من بيته فالآن قوله فلان كثير الرماد أو فلان طويل النجاد لأجل الحديث عن طول القامة. حين يأتي الرسول صلى الله عليه وسلم وهي من الكلمات المنسوبة إليه يسمونها الألفاظ الإسلامية التي جاءت مع الإسلام، وقال لأصحابه حمية المعركة، يلا حمية المعركة، يعني هذا تعبير حقيقي، لكن قال الآن حمي الوطيس. إيش هو الوطيس؟ عارفين الميفا إذا قد حامي جاهز بس يحطون الخبز دقيقتين وهو ناضج فيقول الآن حمي الوطيس، يقول لهم الآن حمي الوطيس. إذن هو عبر عن مراده ولكن بطريقة بيانية، لذلك يقولون علم البيان. لذلك الواعظ اللي ما يجلس على أثناء الخطبة يوجه أوامر كلها أوامر ماشي في البداية اتقوا الله وكذا وكونوا من كذا، لكن بعد ذلك حين تريد أن توصل الموعظة حتى تبكي كل من حضر وتؤدي ما تريد فلا بد أن تأتي به بطريقة أخرى غير. لذلك القرآن الكريم وهو مثلنا الأعلى يعني مثل لنا الحياة الدنيا ومثل لنا حال المنافقين ومثل لنا كذا كالكلب إن تحمل عليه يلهث وإن يعني أتى بصور حتى
عقل المصلي وهو يستمع للخطبة شغال يتأمل هذه الأساليب المختلفة ويتلمس أبعادها. لذلك صاحب البيان يستطيع أن يأتي إلى الكلمة الوضيعة اللي ممكن تخجل أنك تقولها وأنت في الشارع، لكنه يقولها بطريقة مذهلة. وأنا دائما أضرب لطلابي مثال، أقول لو أن اثنين في الشارع يعني من خشارة الناس ليسوا من أهل العلم، وواحد منهم أعور والثاني يبغى يعيره بعوره، إيش بيقول له؟ يا عوير، صح؟ هذا اللي يحصل، يا أعور روح هناك يا أعور. لكن صاحب البيان يعني إذا كان هذا حتى في مثل هذه الشتائم يعني ممكن يقولها صاحب البيان بطريقة محترمة، لأنه صاحب بيان. المتنبي أراد أن يهجو واحد اسمه ابن كروس ويبغى يهجوه بعوره، بس المتنبي لو قال ابن كروس أعور كذا جملة سخيفة وباردة لسقط المتنبي، قالوا هذا ما يفهم، هي فلان أعور، هذا أي واحد يقولها. يقول فيا ابن كروس يا نصف أعمى. قال له أعور ولا ما قال له؟ الحقيقة أنه قال له، لكنه قالها بطريقة احترافية. فقال فيا ابن كروس يا نصف أعمى وإن تفخر فيا نصف البصيري. يقول أنت ناقص ماني لا تتم، أنت يا نصف بصير يا نصف أعمى. فإذا كان البيان يمكن أن يوظف في مثل هذه المقامات السخيفة بحيث أنها تخرج مخرج غير ملام، بالعكس مخرج كذا مذهل، تشعر أن فيه فكرة، فكيف بالكلام الأرقى منه؟ يعني أن تخرجها بهذه الأساليب المختلفة، فتوظف التشبيه والاستعارة والكناية والتعبير المجازي في كلامك. وهذا ثابت عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه كان يعني يستخدم عدم المباشرة لا سيما في العتاب، وما بال أقوام يفعلون كذا وكذا وكذا. وحديثه صلى الله عليه وسلم وتشبيهاته يعني وبيانه عجيب. فالمراد بالبيان، ركزوا، البيان هو أن تبين عما في نفسك عن مرادك ولكن بأساليب فاضلة، يعني ترتفع عن الكلام العادي اللي ممكن أي واحد يكتبه، فتؤدي ما تريد ولكن بأسلوب أرقى كما هو الحال في كتاب الله تعالى. لذلك الله سبحانه وتعالى ما قال ولكم في القصاص، إيش قال؟ ولكم في القصاص حياة. في حين أن العرب إيش قالوا القتل أنفى للقتل. يقولون إذا واحد من الفلان قتل واحد من الفلان اقتلوا هذا على أساس تنتهي. القتل أنفى للقتل. لكن القرآن الكريم عبر عن كل هذه المعاني بأسلوب راق، قال ولكم في القصاص حياة. ثم ابدأ تأمل أنت الآن، تأمل إذا تم القصاص ولي الدم نفسه، أم المقتول وأب المقتول وأخ المقتول، يبدأ يمارس حياته من جديد بشكل طبيعي ولا لا؟ طيب أيام ما كان قاتل ابنه في السجن هل هو عايش في حياة طبيعية؟ أبدا. لذلك هي حياة على مستوى الفرد. ولكم في القصاص حياة لأنها تقطع قضية أني والله لا أخذ بثاري وبعدين يقتل واحد غير القاتل وكذا، فهي حياة على حلقات مختلفة. لذلك تتأمل الآن ولكم في القصاص حياة. لذلك أنا كنت ولا زلت أقول إن ما يحدث في محاولة عفو ولي الدم يعني في الآونة الأخيرة هو معارض لمقاصد الدين من القصاص. لأنه إذا طلع الواحد من أمام بيته وجد 5000 رجال وبعدين يوقف أنا شيخ قحطان، أنا شيخ شهران، أنا شيخ عسير، أنا شيخ رجال الحجر، أنا شيخ يام، أنا شيخ كذا، وواحد يجي يقول أنا مرسول لك من الملك والثاني يقول أنا مرسول من ولي العهد، وضعوه بين نارين إن طردتهم ورفضتهم فبيجلس وجهي أسود قدامهم كلهم، وإن وافقت لهم فقد فقدت الحياة التي ضمنها الله تعالى لي بالقصاص. لذلك الإسلام هو يوعظ، يقال يعني الأجر ما عند الله خير وأبقى، إن أطاع أهلا وسهلا، ما أطاع فما يغتصب يؤخذ بسيف الحياء هكذا أن يتنازل عن. لذلك مثل هذه الأمور يجب أن ينبه يعني عليها وقد عرضت. فعندنا علم البيان هو كيف تبين عن معانيك عما في نفسك ولكن بطريقة مختلفة. من أفضل الطرق التي الله سبحانه وتعالى علمنا إياها في القرآن أن تبين عما في نفسك عن طريق التلميح.
لذلك هو لا يأتي بصفة مباشرة، وإنما يضرب قصة ويضرب مثل. لماذا؟ حتى تسمع المثل وتتعظ، تسقط المثل على نفسك، تسقط المثل على نفسك من بين باب التلازم بين حالك وبين حال هذا المثل. بالنسبة إلى علم البديع فهو علم تحسين الكلام بحيث أنك تستطيع تستبدل كلمة مكان كلمة، وتقدم كلمة وتؤخر كلمة من أجل أن يكون الكلام أكثر جمالا. طبعا هو كثير جدا، يتحدثون عن المقابلة والمشاكلة والمزاوجة. لذلك مثل المشاكلة يخادعون الله وهو خادعهم. الله سبحانه وتعالى عبر عن نفسه بأنه خادع، مع أن صفة الخدع صفة كمال ولا صفة نقص؟ صفة نقص. لذلك قالوا الله سبحانه وتعالى عبر عن نفسه بهذا من باب المشاكلة، يعني وهو خادعهم باعتبار ما يفهمون وما يعلمون، لأنهم لا ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. الله سبحانه وتعالى حين عبر عن فعله بالمكر فهو من باب المشاكلة اللفظية لأفعالهم، لا أنه مكر نقيصة كما هو في حقهم، لأن الله سبحانه وتعالى يجازيهم على قدر أعمالهم، ولكن سمى هذا الجزاء سماه مكر من باب المشاكلة. لذلك يخرج اللفظ جميلا. فيتحدثون عن أشياء كثيرة وكلها متعلقة بالقرآن الكريم، يتحدثون عن الجياس والسجع والترصيع ولزوم ما لا يلزم إلى آخره. هذه علوم البلاغة المقصود منها هو أن تعلم البلاغة يساعدك على تأمل النصوص، سواء النصوص العربية أو النص القرآني، ثم نتيجة هذا التأمل سينعكس على أسلوبك أنت في الكلام والكتابة إلى آخره. أردت أن أضع هذا المدخل وأكتفي بهذا القدر، وأفتح المجال للأسئلة والاستفسارات، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد. تفضل يا شيخ، تفضل يا شيخ. نعم، هذا سؤال يعني جيد وفي موضعه، وهو الحديث عن هل ضعف شعر حسان أو لم يضعف. هذا هو أصل هذه المسألة. هم يقولون إن شعر حسان في الإسلام أضعف من شعره في الجاهلية، هذا هو أصل هذه المسألة، ولكنهم غفلوا عما هو أعلى من هذا الكلام. هم حكموا على الشعرين من منطلق واحد، وهذا فيه ظلم لحسان ولغيره من الشعراء. والله لو أن المتنبي مكان حسان لما تفوق على حسان، لأن الله سبحانه وتعالى اختار حسان لهذه المرحلة اختيارا منه جل وعلا. لكن قولهم ضعف، نعم بالمنطلق الذي انطلقوا منه ضعف من منطلقهم ضعف، نعم. لماذا؟ لأنهم ينظرون إلى الشعر إن الشعر الأخيلة والكنايات طيب، حسان إيش كان يسوي في الجاهلية؟ كان يمدح ملوك غسان، وكان يمر على الأطلال، وكان يصف رحلة الناقة والجمل، وهذه من السهل أنك تطلق خيالك فيها وتجيب اللي تبغاه تسرح في الفضاء. لكن حين يقف الشاعر أمام حقيقة علمية فهذه أصعب ما على الشاعر، وأنا أتحدث عن ذلك مجربا. أصعب شيء على الشاعر هو أن يتعامل مع حقيقة قاطعة بلغة الشعر، لأن الشعر خيال وتصوير وكذا. لذلك لم ينجح أحد في الدنيا في التعامل مع الحقائق، وأي حقائق، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لم يتعامل شاعر في الدنيا وينجح في تسخير الشعر لخدمة الحقائق القطعية الواقعية البعيدة عن الخيال كما نجح حسان رضي الله عنه. لذلك لو نظر هذا الناقد هذا المنظر لتراجع عن قوله قطعا، لأن حسان كان يوظف شعره في خدمة حقائق علمية، وتوظيف الشعر في خدمة الحقائق العلمية عسير، هو أصعب ما يمكن أن يكون. ومع ذلك ما أتى شعره منظومات،
ما أتى شعره منظومات علمية لتقرير هذه الحقائق، وإنما أتى إن الرسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول. يعني ولاحظ معي إن هذا التشبيه ما أتى من فراغ. يعني حين قال نور ومهند فهو يريد أن يقول إنه نور وهداية لمن أطاعه، وهو سيف مسلول على من عصاه. يعني هي ما أتت كذا إن والله بشبهها بالنور وشبهها بالسيف، لا، وراها مقصد، وراها معاني. إن الرسول لنور يستضاء به لمن أطاعه مهند من سيوف الله مسلول على من عصاه. لذلك هو استطاع. لذلك أن تقرأ في شعر حسان رضي الله عنه تقرأ فيه معاني بعيدة وعميقة، لو أن غيره من الشعراء في هذا المكان لما استطاع أن يوظف الشعر في خدمة هذه الحقائق القطعية. في أسئلة أخرى يا إخوان؟ تفضل يا شيخ. نعم، طبعا هذه المقولة من مقولات العرب، يعني التي ربما نلتمس لها وجها ودحرها وإسقاطها سهل. هم يقصدون ماذا؟ هذا سؤال الحقيقة يعني في غاية الجمال. وأنا سبحان الله يعني كنت في أول مدخل العروض سأتحدث عن لغة الشعر، ولكن الشيخ حامد يعني سأل هذا السؤال فنتحدث الآن. شوفوا، الشعر عند العرب مبني على الادعاء، مبني على الادعاء، ولا زال حتى اليوم مبني على الادعاء عند الشعراء العاميين. أشرح لكم هذا. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم كان فقيه بلغة الشعر، فقيه بلغة الشعر. لذلك كان يراعي مقامات الشعراء. يعني يوم يجون الشعراء ويتحدثون عن أقوامهم وكذا، يراعي أن اللغة لغة شعر فيقبل منهم بعض الكلام اللي ما يقبله من الناثر. لذلك لما دخل عليه النابغة الجعدي قال: بلغنا السماء مجدنا وجدودنا، مجدنا وجدودنا، يقول بلغنا السماء. الرسول صلى الله عليه وسلم قبل من هذا الكلام، ما وقفه وقال لا هذا كذب، قبل من هذا الكلام. بلغنا السماء مجدنا وجدودنا وإنا لنرجو فوق ذلك مظهرا. فالرسول صلى الله عليه وسلم يسأله يقول: وين باقي بتروح؟ إلى أين يا أبا ليلى؟ وصلت السماء وإنا لنرجو فوق ذلك مظهرا. قال: إلى الجنة بك يا رسول الله. فالشعر قائم على الادعاء. لذلك تجد شعراء القبائل الآن يوم يمدح قبيلته ولا يوم يمدح مضيفه إنه يدعي أشياء، وتشعر لو أن كلام هذا الشاعر حقيقي ما بقي إلا أن الملك يصرح للقبيلة الفلانية يقول: حرروا القدس، كلها 5 دقائق والقدس محرر. يعني لو صدق ما قال يعني عن قومه، ويسبغ كذا. هذا يقبل من العرب. لذلك لما جاء عمرو بن كلثوم التغلبي قال: إذا بلغ الفطام لنا رضيع بلغ الفطام تخر له الجبابر ساجدين. الملوك كلنا نقول الله، مع أننا نعرف أن هذا الكلام في حقيقته لكن لغة الشعر هي قائمة على هذا، هي قائمة على الادعاء والمغالاة في وصف النفس. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة والخلفاء العرب الأقحاح كانوا يستوعبون هذا. لذلك أحد الخلفاء جاب جرير والفرزدق والأخطل، قال: هذه جائزة 1000 دينار، كل واحد يصف لي نفسه، أقوى واحد يصف نفسه يأخذ الجائزة. طبعا تقدم الفرزدق قال: أنا القطران. يقول: هو قطران. قال: أنا القطران والشعراء جربا. قال: أنا القطران والشعراء جربا، وفي القطران للجربة شفاء. شفاء. فأتى الأخطل، طبعا هو يدعي، لا ادعاء، يقول: أنا القطران والشعراء جربا، ادعاء. فأتى الأخطل قال: فإن تك زق زاملة، يعني علاج زاملة، الناقة الزاملة، فإني أنا الطاعون ليس له دواء. يقول: أنت قطران أنا طاعون. فجاء الفرزدق من هناك ما عاد يشوف لأنه بيكتسحهم الثلاثة. قال: أنا الموت الذي آتي عليكم فليس لهارب مني نجاء. فأخذ الجائزة، لأن الموت أقوى من الطاعون وأقوى من. فالشعر قائم على الادعاء. لذلك أتى فضل حسان من هذا الباب، أنه استطاع أن يتعامل مع الحقائق دون أن يدخل في الادعاءات الكاذبة. لذلك هم يقولون الشعر أعذبه أكذبه، يعني أكثره مبالغة.
هم يريدون هذا، هم أرادوها من هذا الجانب. طبعا عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه قيل له أن الشاعر الفلاني اعترف في شعره أنه يزني، قال جابوه قال والله لو قيمنا عليك الحد. قال له ايش سويت؟ قال انت زنيت. قال ابدا ما زنيت. قال لست القائل كذا وكذا؟ قال نعم انا القائل. قال وتقر؟ قال ايه اقر، لكني قلت ولم افعل، والله سبحانه وتعالى قال عن الشعراء يقولون ما لا يفعلون. فعمر انتبه رضي الله عنه الى هذا، قال اخرج ولا تطأ بساطي بعد اليوم، استقدر انه يدخل عليه يعني، قال ولا تطأ بساطي بعد اليوم، وخرج. فلغة الشعر قائمة على الادعاء والمبالغة وكذا يعني، ولا زالت حتى اليوم يعني، سواء عند الشعراء الشعبيين أو أحد مشايخي علق على بيت عمرو بن كلثوم التغلبي يوم يقول إذا بلغ الفطام لنا صبي تخر له الجبابر ساجدين، ملأنا البر حتى ضاق عنا البر كله وماء البحر نملأه سفينة. قال على مسؤوليتي يا بني تغلب. يوم قال القصيدة إنهم 40 بدوي معهم 3 حمير الله يكرمكم، هذول اللي يقول عنهم ملأنا الأرض البر حتى ضاق عنا، يقوله الدكتور سليمان العايد، وهو يعلمنا يعني أن الشعر قائم على المبالغة. فمن هذا جاء قوله ما أعذب الشعر أكذبه، يعني أكثره مبالغة. ولي عودة إن شاء الله تعالى إلى الشعر والحديث عنه في حديث طريف جدا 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 فيه بعض الأمور المعجبة إن شاء الله تعالى التي وقعت لي من خلال صحبتي للشعر منذ أن كنت في الصف الثاني المتوسط ومع علم العروض، وسأوجز لكم أشياء تعجبكم إن شاء الله تعالى. ولكن دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار، يا أيها الشادي ترى برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار.